إذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الفيديو رقم جوج في لوندوكرينولوجي فيزيولوجي انيمال اس 4. الفيديو الاولاني كنت درت فيه تقديم طلع تقريبا شي شهر هادي. هنا دابا الفيديو رقم جوج غتلقاو بالنسبه لي بارتي كاينه لو سون إلومينيتي تقريبا درت فيها شي 4 الفيديوهات. راه غتلقاوهم يعني ب4 الفيديوهات تحبسوه في لي لوك وسيت، وغتلقاو واحد الفيديو موجز شرحت فيه لو ميليو انتيريور. هاد الفيديوهات هادو اللي غيكونوا متابعين غيكونوا فقط على لوندوكرينولوجي. دابا غنهضروا دابا على البلاصه فين كنا حبسنا في الفيديو بريسيدون على لي سكوند ميساج. الوغ لي سكوند ميساج هما هادوك الانواع ديال الرسائل الكيميائيه اللي شرحت اللي داخلين في المود داكسيون ديال لي زورمون ستيرويد. الوغ لي سكوند ميساج sont généralement de plusieurs types, mais ils conduisent réactions physiologiques et biochimiques très diverses. Ce second message peuvent être alors بمعنى هاد الانواع هاد فين داخلين هاد لي سكوند ميساج ولا الرسائل بحال قلتي لي سكوند ميساج داخله في هاد داخله هي اللي كتحفز لينا هاد التفاعل ديال انه يتحول كيتسانتيتيزا لينا واحد السكوند ميساج. الهدف منه هو انه يحفز لينا هذا التفاعل هذا اللي داخل في لو مود داكسيون ديال لي زورمون ستيرويد، انه يحفز لينا هاد البروتاين باش يوقع ليه لا فوسفوريلاسيون عن طريق هاد لونزيم كيناز، ويتكون عندي بروتين فوسفوريلي بحال قلتي جمعت مع البروتين مع الفوسفور وعطاني بروتين فوسفوريلي باش يدير ليا اون نوفيل اكسيون بيولوجيك. هادنا فين داخلين عندي لي سكوند ميساج، يعني هادو اللي تندرسوا هذا. الوغ هاد لو سكوند ميساج يقدر يكون ثلاثه د الانواع، ممكن يكون لي نيوكليوتيد سيكليك ام بي سي، ولا يكون عباره عن دي فوسفوليبيد ممبرانير، ولا يكون النوع الثالث يكون عباره عن كالسيوم سي ادو بلس. يعني هاد ثلاثه د الانواع هما اللي مهمين. ممكن يكون نيوكليوتيد سيكليك، ممكن يكون فوسفو يوزينوتيد ممبرانير، وممكن يكون عباره عن ايون دو كالسيوم. دونك لا ام بي سي هو اللي سانتيتيزي ابارتير دو لا تي بي، هذه مهمه جدا. لا ام بي سي عندنا ثلاثه د الانواع، ام بي سي، ادي بي و ا تي بي. الوغ شنو هو الفرق؟ الوغ هاد لا ام بي سي كيتسانتيتيزا ليا عن طريق لا تي بي. الوغ مناش تيتكون هاد لا تي بي تيتكون بحال قلتي علاش تنقولوا عليه ام؟ حيت تيتكون من واحد الجزيئات ديال الفوسفور. ها هي هادي لا تي بي بحال لا تي بي غتكونوا شفتوها كتكون من ثلاثه د الجزيئات ديال الفوسفور، ثلاثه ديال لي زاتي بي. يعني ام مونو بحال قلتي واحد الجزيئات ديال الفوسفور، يعني هو عباره عن سي اون ديريفي، بمعنى الاصل ديالو تيجينا من الجزيئات ديال لا تي بي. الا حيدنا ليه جوج ديال لي فوسفور غيبقى لي جوج ديال الفوسفور، غيبقى لي واحد الفوسفات بي. داكشي علاش تنقولوا عليه ام بي سي. يعني داك السكوند ميساج ممكن يكون عباره عن ام بي سي، ممكن يكون عباره عن النوع الثاني، ممكن يكون عباره عن فوسفو يوزينوتيد ممبرانير. الوغ اختصار ديال ولا ممكن يكون هاد. وعندنا جوج الانواع، عندنا دي ار جي و اي بي 3 سون سانتيتيزي ابارتير دان فوسفوليبيد ممبرانير بي اي بي 2. بمعنى عندنا هاد جوج الانواع تيتسانتيزيو لينا عن طريق الفوسفو يوزينوتيد فوسفور، يعني كيتكون من واحد الجزيئات ديال الفوسفات وواحد الجزيئات ديال اليود فوسفو يوزينوتيد ممبرانير. وهاد الجوج هادو اللي هما الاي بي 3 و دي ار جي هما هاد الشيء هو اللي مهم. يعني خاصكم تعرفوا هاد لي نوسيون. يعني الدي ار جي ديال الجليسيرول و اليوزينوتيل تيتسانتيزاو لنا عن طريق هاد فوسفويوزينوتيد ممبرانير. والنوع الثالث اللي هو هاد السكوند ميساج ممكن يكون عباره عن كالسيوم. الوغ لو سي ا دو بلس انتراسيلولير اللي هي اون بروتين كالمادولين اكتيف اللي كائم كيناز كي فوسفوريل دو نومبروز بروتين. يعني هاد ثلاثه د الانواع اللي غتعقلوا عليهم. يعني لي سكوند ميساج اللي كيدخلوا لينا في لو مود داكسيون ديال لي زورمون بيبتيديك هما ثلاثه د الانواع.
واحد نيوكليوتيد سيكليك اللي هو AMPC، ولا ممكن يكونوا عبارة عن فوسفو ايوزينوتيل، ولا ممكن يكونوا عبارة عن هاد الشيء هو اللي مهم تعرفه، ولا ممكن يكون عبارة عن الايون ديال الكالسيوم. لي ريسيبتور مومبرانير لي سكوند ميساج انترا سيلولير. فوالا هادوك نيت اللي هضرنا عليهم. عندنا ثلاثه الانواع. بعض الانواع عندنا لا ام بي سي، عندنا جي ام بي، عندنا دي ار جي. دي ار جي بحال قلتي تيكون عباره عن لاسوسياسيون ديال واحد الجليسيرول مع واحد لاسيد غرا ديال سي جليسيرول دي ار جي، ولا اي بي 3 يوزينوتيل 1 4 5 تريفوسفات. بحال كتلعب بحال دوك الجزيئات ديال لا بيوشيمي ميتابوليك. الوغ لي زورمون ستيرويد ولا الهرمونات اللي عندها طبيعه دهنيه، الاصل ديالها هذه مهمه تعرفوها. الاصل ديالهم يعني بحال قلتي الجزيئه الام ديال كاع لي زورمون ستيرويد اللي هما دو ناتور دهنيه، الكوليسترول. هذه هي النقطه المهمه. يعني كاع لي زورمون ستيرويد الاصل ديالهم ولا الجزيئه الام ديالهم هي الكوليسترول. الكوليسترول كيخرجوا منها دوك الجزيئات البروستي، الاستروجين، البروجستيرون، التستوستيرون، الكورتيزول. ديما شنو تلاحظوا عقلوا عليها، ديما لي زورمون ستيرويد تيكملوا ليا بهاد اون في الاخر، اون بروجستيرون، تستوستيرون. في حالات نادره مثلا هذا تينتهي بداك السوفيكس اور. المهم تقريبا كاع يعني الاصل لو بريكورسور الاصلي ديال كاع لي زورمون ستيرويد ولا الهرمونات الدهنيه، الجزيئه الام اللي كيتفرعوا منها هو الكوليسترول. عقلوا عليها، هاد النقطه جد مهمه. وكل هرمون كيتسانتيزا راه تيكون عنده واحد الدور ديالو في الجسم. Alors, ce sont, les hormones stéroïdes, ce sont en général de nature lipidique, synthétisées à partir du cholestérol. Donc, elles ont une caractéristique hydrophobe. هاد النقطة جد مهمة. كما قلنا les hormones stéroïdes الأصل ديالهم هو الكوليسترول. الجزيئة الأم هي الكوليسترول، والكوليسترول عنده طبيعة دهنية، عنده une nature lipidique. دونك ما غاديش غيكون هيدروفوب، بمعنى ما غاديش كاره للماء، ما غاديش يتغياجا وما غاديش يتفاعل مع الماء، ما كيحملش كاع الجزيئات الدهنيه تتكون عندهم واحد لابارتي هيدروفوب، بمعنى ما كيحملش الماء، ما كيحملش يتفاعل مع الماء. عقلوا على هذه النقطه جد مهمه. الوغ كاع لي زورمون ستيرويد ولا كاع الهرمونات اللي عندها طبيعه دهنيه الجزيئه الاصل ديالها هي الكوليسترول، وكتكون عندهم اون كاركتيرستيك هيدروفوب. بالنسبه لا ستركتور باش تحفظوها، لا ماشي مهمه لا ستركتور تحفظوها، المهم هو تعرفوا كل هرمون اش من نوع. مثلا الاستروجين اش من نوع، واش عنده طبيعه دو ناتور لي ستيرويد ولا مونو اميني ولا بيبتيديك. وبعض الاحيان ضروري تعرفوا لا ناتور الفونكسيون ديالو ولا الوظيفه ديالو. Une fois synthétisés, ces hormones stéroïdes quittent la cellule glandulaire en traversant la membrane par simple diffusion, se sont transportés dans le sang à l'aide de transporteurs protéines. Les hormones ne sont actives que lorsqu'elles ont libéré de leurs protéines de transport. Alors, نشرحوا هذه في واحد لو شيما فين غتبان لنا. Alors فوالا غنشرحوا هذا الشيما اللي هو لو مود داكسيون، كيفاش تيخدموا لي زورمون ستيرويد ولا الهرمونات اللي عندها طبيعه دهنيه. اولا لي زورمون ستيرويد ايطون ليبوفيل. فاش تسمع ليبوفيل هي هيدروفوب، يعني ديريكت هيدروفوب تساوي
les hormones stéroïdes étant l'hypophile. فاش تسمع ليبوفيل راه ديريكتومون ليبوفيل هي هيدروفوب، بمعنى انه لي زورمون ستيرويد ما كيجوبوش لينا في الماء، غير محب للماء. يعني فاش تجي تحطو داك لوغمون تحطو في الماء ما غاديش يجوب لك، بمعنى ما كيحبش الماء، ما كيتغياكش معه، ما كيتفاعلش معه. هذه هي ليبوفيل، بمعنى هيدروفوب، غير كاره للماء. دونك فوالا il traverse la membrane plasmique des cellules cibles. اشنا هي la cellule cible؟ هي الخلية الهدف. مزيان. Se liant par des récepteurs spécifiques cytoplasmiques, le complexe migre vers le noyau à travers les pôles, etc. Alors غنشرحوا لو الشيما. alors اول حاجه شنو تطرا؟ تيجي ليا لورمون ديالي ها هو تسانتيتيزا وجا. فاش غيجي غيلقى الغشاء السيتوبلازمي ديال الخليه، يعني غيلقى الغشاء السيتوبلازمي ديال الخليه، غيدخل داك لورمون غيدوز منها عن طريق لا ديفيزيون باسيف، بمعنى غيدوز بسهوله سون ا تي بي، بمعنى لا ديفيزيون سامبل، حيت ناقل غير محتاج للطاقه، بمعنى لا ديفيزيون باسيف كيدوز ديريكت عبر دي كانو بروتايك. فاش تيدوز هاد لورمون هذا غيحتاج لواحد الريسيبتور تيتسناه، بحال قلتي واحد الاساس، واحد الريسيبتور اللي هو هذا بالزرق، واحد الريسيبتور تيتسنى داك لورمون ستيرويد. من بعد غيجي غيلصق معاه، فاش غيلصق معاه غيكون ليا المركب هرمون ريسيبتور. ها هو غيتكون عندي ابخي. دابا انا هنا كاين في الغشاء، كاين في لو سيتوبلازم، كاين في السيتوبلازم ديال الخليه. ابخي هاد لورمون ريسيبتور غيدخل ليا لو نوايو، غيدوز عبر الغشاء النووي اللي هو لو مومبرا نوكليير اترافير دي بور نوكليير. الوغ هذا هو اشنو هو الدور ديال هذا الريسيبتور؟ يسهل ليا المأموريه ديال انه هاد لورمون يدخلوا الداخل ديال الخليه. ابخي داك لورمون غيدير ليا داك لاكتيفيتي اللي تبروغرام عليها فاش تسانتيتيزا اول مره، وغي يسانتيتيزي ليا الدي ان غيعطيني ار ان غيدير ليا بروتين. داك بروتين غيمشي غيزيد ليا داكشي اللي بغيت، داك لا ريبونس سيلول ولا داك الهدف اللي تسانتيتيزا انه يديرو. فوالا هذا هو لو مود داكسيون ضروري تعقلوا عليه ديال لي زورمون ستيرويد. دونك فوالا نفس الشيء اللي شرحنا هنا، يعني نفس الشيء، نفس لو شيما. troisièmement les hormones monoaminiques. après غنهضروا عليهم في واحد لي زورمون مونواميني غنهضروا عليهم. الوغ لي زورمون مونواميني شنو تنقصدوا بهم؟ تيكونوا ديريفي دان السيد اميني. exemple les hormones thyroïdiennes T3 et T4, l'adrénaline est sécrétée par les glandes surrénales, dopamine. Alors voilà donc les hormones monoaminiques. شنو تنقصدوا بمونواميني؟ بمعنى الهرمونات اللي كتسانتيتيزا لي عن طريق واحد السيد اميني، بمعنى تيكون عندي واحد حمض اميني اصلي عن طريقه تيتجزئوا ليا ولا تنسانتيتيزي هرمونات جديده. هذوك هو هذا مونو اميني، بمعنى عن طريق ابارتير دان سول اسيد اميني تنكون هرمونات جديده. الوغ بحال ليكزامبل لي زورمون تيرويديان تي 3 اي تي 4 او الدوبامين اكسيتيرا. étant de petite taille, certains d'entre elles traversent la membrane plasmique de la cellule cible, se vont transporter aussi dans la circulation par des protéines du transport. Alors, par exemple, la thyroxine, la dopamine, l'adrénaline. Alors, واحد النقطة ديما الأغلبية ديال لي زورمون مونواميني عفوا تيكون عندهم داك لو سوفيكس ان، يعني باش غتعرف الا تعطاك باش تعرف شنو هو داك لورمون ديما تتكون ديك لا تيرمينيزون ان، دوبامين، ادرينالين ان، ديك لا سوفيكس اي ان في الاخر بحال قلتي تيعطيك باللي هو هرمون دو ناتور مونو اميني. وبحال قلنا قبيله لي زورمون ستيرويد تتكون عندهم ديك اون الاغلبيه بروستوستيرون تيستوستيرون ديك اون في الاخر.
دونك هذا بحال قلتي هرمون هيدروفوب هيدروفيل اي لو ريسبتور. الوغ هاد لو شيما هادي كتشرح ليا لي زورمون اون جينيرال. عندنا جوج الانواع ديال لي زورمون. عندنا لي زورمون هيدروفوب بمعنى غير محبين للماء، وكاينين لي زورمون هيدروفيل يعني هيدروفوب بمعنى كاره للماء. بمعنى عندي جوج الانواع ديال لي زورمون. عندي لي زورمون اللي هما هيدروفوب بمعنى ما كيحملوش الماء ولا ما كيحملوش انهم يتفاعلوا مع حيت الدم ديال الانسان لا سيركولاسيون سونغان تيكونوا فيها دي سوليتي دي سولفون بمعنى محاليل، بمعنى داك الهرمون ما غاديش يحمل انه يوقع عليه تفاعل مع داك لو سولفون. الوغ عندنا جوج الحالات. لي زورمون هيدروفوب ضروري فاش تيتسانتيتيزا عن طريق واحد لا سيلول اندوكرين وتيتطرح في لا سيركولاسيون سونغان. لي زورمون هيدروفوب تيحتاجوا ان تيتلقى ليهم واحد الريسبتور. داك الريسبتور الدور ديالو انه بحال قلتي يحميه من انه يجوب ليا في هاد لا سيركولاسيون سونغان، وتيترونسبورتي داك لو كومبلكس هرمون ريسبتور طاق فيغ لا سيلول اللي بغا الخليه الهدف، تيوصلوا الدم الى الخليه الهدف وباش ياثر عليها مزيان. وكاينين لي زورمون هيدروفيل هادو بحال قلتي ما عندهمش مشكل، هما ما غيحتاجوش الريسبتور، تيتسانتيزاو في لا سيلول اندوكرين وتيطرحوا في لا سيركولاسيون سونغان. زيد بمعنى ما يحتاجش الريسبتور حيت هو اصلا عزيز عليه انه يتغير مع دوك لي سولفون اللي في الدم وكيترونسبورتا زيد فيغ حتى الدم زيد تيترونسبورتا في لا سيركولاسيون سونغان. عاد انه الهدف ديالو انه يمشي لديك لا سيلول باش ياثر عليها، في الاول تيكون في الاستقبال ديالو واحد الريسبتور ترانسممبرانير تيلصق عليه وتيأثر ليا على ديك لا سيلول الهدف.